Coucou l'équipe, واش راكم؟ J'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا بالف صحة وعافيه. On s'en fout de انا vraiment، الصحة وانتم ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا bien. واش نقول لكم؟ ندعي لكم قليل فيكم، نشكركم قليل فيكم. روحوا ان شاء الله ربي يعطيكم على حسب ما تتمناو. اقسم بالله العلي العظيم غير ما تقدروش تيماجينيو les messages، des milliers de messages. عبالكم la messagerie انحرقت. Ce qui est étonnant، c'est que في كاع les plateformes، انستغرام، فيسبوك، تيك توك، يوتيوب، partout partout mais partout. اقسم بالله غير حب الناس نعمه نعمه، الحمد لله يا رب العالمين. ربي يعطيكم ما تمناو، ربي يخلي لكم اللي عزاز عليكم، يعني مجربتها، ربي يخلي لكم اللي تحبوهم، ربي ان شاء الله يشد لكم في صحة والديكم، في صحة العزاز عليكم، في صحة جداتكم، في صحة جدودكم، في صحة ولادكم، في صحتكم نتوما، parce que في الحياة هذه le plus important c'est الصحه. اقسم بالله ما كان ni مال ni جاه ni دراهم ni طوموبيلات ni ديور. الصحة الا راحت، à chaque fois نقولها لكم، يروح كلش. تولي تقولي نعلبوها دنيا، نعلبوها نعلبوها. ربي يعطيكم ما تمناو، وربي يخليكم، وربي يقويكم، وربي ان شاء الله يحققكم واش راكم حابين. عباب اللي قلتها بزاف، mais ما تقدروش تيماجينيو شحال راني حابة نبين لكم ولا شحال راني حابة نحقق لكم، كيفاش تقصت بزاف وكيفاش فرحت بزاف وكيفاش وقفتوا معايا. jamais في حياتي ما نساها لكم، jamais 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 في حياتي ما نساها لكم. يقول لك الدعاء يغير القدر. وما على باليش انا الناس اللي يعرفوا في الدين فتولي في هذه، الدعاء يغير القدر. ماني حكمتها AVC، donc تقدروا تقولوا بلي دخلت كوما، ما ماشي consciente، ما تهضرش خلاص، ما قعدت في يدين ربي. الحمد لله يا رب العالمين، الحمد لله يا رب العالمين. ربي سبحانه والدعاء تاعكم، الحمد لله يا رب العالمين. فطنت البارح و bon ما تهدرش، mais فتحت عينيها، اي تحرك يديها. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. تعرفوا ما تقدروش تيماجينيو شحال حفاكم مت بالسعادة، ما تقدروش تيماجينيو، ما تقدروش تيماجينيو. تو كاين يقولوا لي des gens، يقولوا لي نسينا كي تخزت عليها ولا، اقسم بالله العظيم ما تقدروش تيماجينيو شحال ماني عزيزه عليا. d'ailleurs كي كنتو تشوفوها في les stories كنتو تقولوا لي بلي نسين باينة بلي عزيزه عليك بزاف بزاف، عزيزه عليا. شوفوا تجي فيا وما تجيش فيها، اقسم بالله. ربي الله يطول في عمرها. حبيت نطمنكم عليها، الحمد لله. من قبيلة donc اليوم نهضر، ماشي نهضر معاها، يكون اللي كنت ما في السبيطار يعيطوا لي ويديروا لي كاميرا، غير تما la boîte يديرها كم يديها. ما تقدروش تيماجينيو شحال، ما تقدروش تيماجينيو شحال فرحت. ميرسي الكامل les médecins اللي بعثوا لي، ميرسي لكامل les médecins اللي كانوا في 240 تهلاو في ماني، ميرسي لكامل الناس les abonnés اللي راحوا عندها l'hôpital. ميرسي والله، merci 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 merci. ان شاء الله via هاد les réseaux sociaux نديركم غير العفايس اللي يفرحوكم، نديركم غير العفايس اللي يخلوكم فرحه في قلبكم ان شاء الله يا رب العالمين. كاين حاجة واحدة اخرى برك، ناس الغربة، هذا وين فهمت la sensation تاع الناس اللي كانت في وقت الكوفيد، اللي توفوا la famille تاعهم كانوا في الغربة. لا يشوف مؤمن هاد les moments. على بالكم اقسم بالله العظيم غير لو كان لقيت ليكوبتير شتو نسر يفدني من يديني البشار، اقسم بالله c'est très difficile. ربي يقدرنا على غربتنا وربي يشد لنا العزاز علينا ان شاء الله. وناس الغربة big up، راني معاكم، راني معاكم قلب ورب، parce que راني نحس بكم. دوكا صح on reprend les bonnes habitudes ونقصر معاكم، نبارطاجي معاكم غير الحاجة المليحه، الحاجة الهايله. et puis voilà واش نقول لكم، نحبكم بزاف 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 بزاف. et puis نقصروا في les messages، نموت عليكم.